السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك في هذه الحصة هذه غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نديرو دي زانيماسيون على دي كونتوني في لي ديابوزيتيف. دونك كيف ما كتلاحظوا في هاد لا بريزونطاسيون عندنا ثلاثة ديال لي ديابوزيتيف. دونك غادي ندير لكم لا ديمونستراسيون وغادي تشوفوا الفرق الا خدينا الفرق ما بين لا ديابوزيتيف نيميرو 1 و لا ديابوزيتيف نيميرو 3. دونك لا ديابوزيتيف نيميرو 1 عندنا فيه دي زانيماسيون، كاين الحركه ديال هاد لي زوبجي اللي كاينين في هاد لا ديابوزيتيف. لا ديابوزيتيف نيميرو 2 حتى هو عندنا فيه دي زانيماسيون بالنسبه لهاد لي زوبجي اللي كاينين فيه. لا ديابوزيتيف نيميرو 3 ما فيه حتى شي حاجه، حتى شي انيماسيون. دونك واش يمكننا نشوفوا هاد النتيجه ديال هاد لي زانيماسيون؟ غادي ندوزو لو مود ديابوراما. دونك غادي نكليكي على لو مود ديابوراما بعد ما غادي نكون سيليكسيونيت لا ديابوزيتيف نيميرو 1. دونك جي كليك سور لو مود ديابوراما. دونك كتلاحظوا بان هاد لو تيتر كيبان على شكل حركه، عطينا هاد ديماج. اونسويت حتى كنكليكي عاد كيبان لي لو مو اللي هي اتاشي لهاد ديماج. دونك هادي كتبان سون كليك ابخي هاد ادابتاتور ويفي. واخر كلمه اللي هي اتاشي لهاد ديماج هادي حتى كنكليكي عاد كتبان. دونك غادي نكليكي باش ندوز لا ديابوزيتيف سويفونت. دونك لا ميم شوز، كتلاحظوا بان هاد لا ديابوزيتيف حتى هو فيه لو كونتوني، ولكن شاك اوبجي ما كيجي حتى كنكليكي. دونك لوبجي نيميرو 1 2. دونك كتلاحظوا كل اوبجي كيجي بواحد لانيماسيون اللي هي ديفيرونت دو لوطر. دونك 3 4 et voilà. دونك كتلاحظوا لا ديرنيير ديابوزيتيف اللي هو سيميلير لا بروميير ديابوزيتيف بان كله في مره واحده. دونك كيفاش يمكننا نديرو دي زانيماسيون لهاد لا ديابوزيتيف نيميرو 3 من بعد ما فيه حتى شي انيماسيون؟ دونك غادي نجي وغادي نكليكي على لا ديابوزيتيف نيميرو 3 وغادي نجي وغادي نحاول نشوف شنو هما لي زيليمون اللي كيكونوا هاد لا ديابوزيتيف. دونك كنحاولوا كنشوفوا كنلقاو بان كاين لو تيتر اللي هو لو مو انفورماتيك، كاين ليماج نيميرو 1 ليماج نيميرو 2 وكاين لو تكست ديال ليماج نيميرو 1 وكاين لو تكست ديال ليماج نيميرو 2. دونك كل اوبجي من هاد لا ديابوزيتيف كنخدموا عليه وحده. دونك غادي ناخذ لو تيتر اللي هو اوبجي وورد ارت. دونك غادي نسيليكسيوني هاد لو تيتر وغادي نحاول باش نحركو. دونك من بعد ما كنسيليكسيونيه كاين عندنا في لي زونغلي اكوي انسيرسيون كنمشي لونغلي انيماسيون. دونك جو كليك سور لونغلي انيماسيون. دونك من بعد ما كنكون سيليكسيونيت هاد لوبجي هذا دونك كيتاكتيفاو لي هاد لي زانيماسيون. دونك الا كنتو مسيليكسيوني حتى شي حاجه كنلاحظوا بانهم ديزاكتيفي. دونك ضروري خصني نسيليكسيوني لوبجي ديالي اللي غادي ندير له لانيماسيون وعاد باش كيتاكتيفاو. دونك نختار هنا لانيماسيون لي بريس. دونك عندي مجموعه ديال لي زانيماسيون، كاين ديال لاباريسيون كاين الفاز وكاين دوطخ انيماسيون هنايا. دونك مثلا حنا نختاروا لانيماسيون فراكسيوني بالنسبه لو تيتر انفورماتيك. دونك باش نديرو انيماسيون بالنسبه لو تكست ليماج نيميرو 1 غادي نسيليكسيونيها حتى هي. من بعد غادي نجي لهنا غادي ندير لها مثلا اونطري بروسك. دونك بالنسبه لو تكست دونك كتلاحظوا بالترتيب غادي نسيليكسيوني عاوتاني لو بوردور ديال لا زون دو تكست. لو بوردور دونك اما كنسيليكسيوني لو تكست اولا كنسيليكسيوني لو بوردور ديال لا زون دو تكست متفقين. وعاد غادي نجي وغادي نعطيها واحد انيماسيون باغ اكزومبل روبوندير. دونك لا ميم شوز بالنسبه لليماج نيميرو 2 اي لو تكست نيميرو 2. دونك غادي نسيليكسيوني ليماج وغادي نعطيها نفس الحركه اللي عطيت لليماج نيميرو 1 اللي هي اونطري بروسك. و لو تيتر ديال هاد ليماج غادي نسيليكسيوني لو بوردور وغادي نمشي وغادي نعطيه اون انيماسيون دو روبوندير. فوالا. دونك بالتالي كنكون حصلت على لي زانيماسيون بالنسبه لي زوبجي كي سو تروف على هاد لا ديابوزيتيف كاملين. دونك الا بغيتو تشوفوا النتيجه دونك غادي نسيليكسيوني لا ديابوزيتيف نيميرو 3 وغادي ندير لو مود ديابوراما. دونك كنلاحظوا ما كتبان حتى شي حاجه. علاش؟ حيت هادوك لي زانيماسيون ما كيبانو حتى من بعد كليك. دونك حتى كنكليكي عاد تبان لي لوبجي نيميرو 1، كليك 2 غادي تبان لي ليماج نيميرو 1 le texte numéro 1, voilà l'image numéro 2 et le texte numéro 2. Donc, حنا شنو بغينا نديرو تقريبا بحال هاد لانيماسيون اللي عندنا في هاد لا ديابوزيتيف نيميرو 1.
الا كتلاحظوا فاش كنلونسي لو مود ديابوغراما لو تيتر كيبان راسو، اونسويت كتافيشا ليماج وكيحبس حتى كنكليكي عاد كتبان ليا لو تكست اللي هي ادابتاتور وايفاي ديال ليماج نيميرو 1، ومن بعد منها كتبان ليماج نيميرو 2 اللي هي لا كارت ريزو، ليماج ديال لا كارت ريزو. فوالا دونك غادي نخرج لهنا وغادي نرجع لا ديابوزيتيف نيميرو 3 ونحاول ندير هاد العمليه. دونك غادي نسيليكسيوني لوبجي ديالي الاول اللي هو لو تيتر، صافي. ensuite غادي نمشي لانيماسيون، فولي دانيماسيون، صافي. دونك ensuite دونك قلنا هاد لو تيتر غادي يبان لنا اوتوماتيكمون. دونك كنمشي لديماري وكنحيد او كليك وكندير ابخي لا بريسيدونت، دونك باش غادي يبان لنا راسو ابخي لا بريسيدونت. وهنا كيمكن لي نتحكم في لا ديوري ديال لافيشاج ديال لو تيتر وفي لو ديلي ديالو. دونك مثلا نديرو 1 سكوند لا ديوري ديال لافيشاج ديالو، ولو ديلي هو شحال غادي ينتظر باش عاد غادي يبان لنا. مثلا نديرو 0.25 ثانيه. تري بيان. دونك بالنسبه لليماج نيميرو 1 غادي تبان راسها اوتوماتيكمون. اذا غادي نمشيو عاوتاني نفس الشيء بالنسبه لديماري، غادي نديرو ابخي لا بريسيدونت. كيمكننا نتحكمو دو ميم في لا ديوري ديالها، باغ اكزومبل 1 سكوند، وفي لو ديلي نديرو باغ اكزومبل 0.25 سكوند. دونك بالنسبه لادابتاتور ويفي دونك جو سيليكسيون، دونك هنايا غادي نخليوها او كليك حتى نكليكي عاد تبان لي هاد لو نون ديال ليماج نيميرو 1 اللي هي ادابتاتور ويفي، صافي. ممكن نتحكمو في لا ديوري ديالها باغ اكزومبل 3 سكوند، وفي لو ديلي باغ اكزومبل 0.25 سكوند لا ميم شوز. دونك هنا هاد ليماج غادي تبان لنا ابخي ادابتاتور ويفي اوتوماتيكمون سون كليك. دونك غادي نسيليكسيونيها وغادي ندير ديماري ابخي لا بريسيدونت. دونك كيمكن لي نتحكم في لا ديوري ندير باغ اكزومبل 1 سكوند باغ اكزومبل، اي في لو ديلي باغ اكزومبل ندير 0.5 باغ اكزومبل. تري بيان. دونك كتبقى لنا لو تكست الاخرى دو ميم غادي نسيليكسيوني. وكتلاحظوا هنا في لو فولي الا كتلاحظوا هنا كل مره كنموديفي هنايا هاد لي زانفورماسيون ديال لانيماسيون طبعا كيتموديفيو. دونك غادي نسيليكسيوني من بعد غادي ندير او كليك، نخلي او كليك، فوالا. وغادي ندير 3 لا ديوري 3 سكوند اي لو في لو ديلي 0.25. فوالا. دونك دابا الا بغيت نلونسي لو مود ديابوغراما باش نشوف لو ريزولتا، دونك غادي نبقى دائما في لا ديابوزيتيف نيميرو 3 اي جو لونس لو مود ديابوغراما. دونك كتلاحظوا لو تيتر كيجي راسو، ابخي كتجي ليماج وكتحبس حتى غادي نكليكي عاد غادي يبان لي لو نون ديال ليماج نيميرو 1 اللي هي لو نون ادابتاتور ويفي ديال ليماج، وكتبان موراها اوتوماتيكمون ليماج نيميرو 2 اللي هي ليماج ديال لا كارت ريزو. حتى كنكليكي عاد كتبان لي لو نون ديال لا كارت ريزو. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. شكرا على حسن تتبعكم، والى اللقاء الى تسجيل اخر ان شاء الله.